السلام عليكم، أزول فلاون، واش راكم؟ Ça va bien؟ الحمد لله، ça va tranquille. Bonjour tout le monde. En famille, ما شاء الله، الله يبارك. Vous le reconnaissez ou pas؟ Ça fait plaisir, ça fait Ah, plaisir. c'est notre idole. والله يعطيكم الصحة، merci. إمازيغن. ما شاء الله. إمازيغن. Bien sûr، ايه كاع امازيغيين كاع. Amenzo. الله يبارك. أمنزو. Voilà، معليش en direct, c'est pas grave. C'est pas grave. Ok. Regardez les belles familles algériennes. La Berbérie, تحية la Berbérie. Tous avec les cases. والله الله يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. Ça fait Allez, plaisir. au plaisir. C'est gentil, hein. À bientôt, merci beaucoup. Voilà، جمعة مقبولة على كل جزائري. راكم تشوفوا رانا في سان دوني. على بالكم باللي سان دوني معمرة جزائري ما شاء الله. كاع هما كاع الله يبارك. يبارك فيك. ويترفدوا كاع بيناتهم خوا خوا. Ça fait, y a pas de différence، عربي، شاوي، قبالي، ترقي. انا قبالي وعندي هذاك صح. Tranquille. عليكم السلام خويا. Bien sûr, vas-y. دوك نجي لك، دوك نجي لك. Bonjour madame, vous allez bien؟ بخير؟ الحمد لله. Oui, bien sûr, avec grand plaisir. Allez, allons-y. Voilà, merci beaucoup. عشان نسلموا على سيدو راه خدام، ارواح معنا سي، دوك نجوا ليك على الخدامه. شوف ناس يقولوا بلي les Algériens ما يخدموش، ها شوفوا. السلام عليكم. Ça va خويا؟ Bien, tranquille. لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله، السلام والله عليكم. très Ça va bien. mon frère, tu vas Les bien؟ Algériens forts, hein؟ ما شاء الله، بارك الله فيك. والله الحمد لله، انتم لاباس؟ والله très bien. الحمد لله، كي déjà نشوفكم بيان الدنيا وما فيها. Ça fait plaisir، ها شفتوا إيه، les Algériens يبقاو وحدهم، ها. الله يبارك، بارك الله يعاونك. الله فيك. يبارك فيك. أم والديك، merci merci. beaucoup. صحيح، في لاباس. Voilà، نكملوا مع هضرتك شابه خويا العزيز. والله حبيبنا، واش راح نقول لك، هنا رانا في سان دوني، كاع les Algériens خوا خوا، ما كاش هذيك تاع قبيلي ولا عربي ولا شاوي ولا مزابي. مزابي. والو والو، كاع خوا خوا، نترفدوا مع بعضنا هنايا. ما كاش العنصرية لا جهويه. انا هم لك صحابي دوكا اللي نخدم معاهم وندور معاهم وهارنا وانتيكو بيان ما الحمد لله. ترفدوا مع بعضنا، واحد خصو حاجة كل واحد يعاون خوه. كل واحد يرفد خوه وتفوت الدعوه، وان شاء الله ربي ينوب علينا كاع. ان شاء الله، ان شاء ان شاء الله. ونتمناو الشيخ نكاز كما يقولوا استمرارية في المجال السياسي، ونتمناو ان شاء الله يولي حاجة في البلاد. معاكم انتم، معاكم انتم، اليد في اليد ان شاء الله. اليد في اليد. ونعاونوا كاع الجزائريين اللي راهم في 48 ولاية واللي راهم هنا في الجالية. ان شاء الله. يا اللي عندهم الورق واللي ما عندهمش. واللي ما عندهمش ان شاء الله يا ربي. قلتوا لي باللي صابوا واحد المراة مسكينه ما في عنابه، c'est مسكينه. مسكينه في عنابه البارح، ونطلبوا الرحمة لها. الله يرحمها. والصبر كاع الوالدين ان شاء الله. وكاين مساكين راهم في اسبانيا في الكوما مساكين من قلتا وتوغريت واه مساكين. Voilà، راهم يبروفيتو من الدراهم تاع الغاز وتاع البترول، والشعب مسكين راه يموت في البحر. Voilà، ça fait mal. En tout cas, bon courage عليك خويا، والله يعاونك. تهلا في روحك خويا. صحيح، c'est gentil, merci. La date؟ Le 15 décembre à 15h، Champs-Élysées ان شاء الله. OK، ان شاء الله. ضد الغاز الصخري في الجزائر. هيا صحيح، تنبيع وليت تيجي وزو خو، الله يبارك يا. Donc voilà, c'était un petit live gentil. على بالكم باللي حنايا رانا partout، البارح كنا في الالمان، اليوم في سان دوني، البارح في باريس، قبلها في البلاد. Voilà، 20 سنة كيما هاك. Donc ربي سبحانه يعطينا الصحة، الحمد لله نكونوا انتيك، نكونوا à jour. Voilà، حنا الهدف تاعنا من 31 ديسمبر ان شاء الله هذه المعارضة شوية تستقل ويتفاهموا على مترشح واحد، هكاك نقابلوا المترشح تاع النظام، يديروا كادر ولا قدور ولا يوسف ولا عمر، ماشي ال problème تاعنا. النظام يدير واش يبغي والمعارضة دير واش تبغي، هذه هي يسموها ديمقراطية. النظام ما يزير علينا والمعارضة ما تزير على النظام، هذه الديمقراطية، واحد يدير واش يبغي. لازم الشعب يوالف باللي الديمقراطية نحترموا المترشح تاع اي حزب، نبغوه ولا نكرهوه، الشعب هو اللي décide، القرار بيد الشعب، الاغلبية هي اللي توصل اي مترشح، مراة ولا راجل او نائب او رئيس او رئيس البلدية. هذه الديمقراطية ولازم نتفاهموا عليها. لو هربت علينا تا ولا كذا عليكم، هذا هرب علينا هذا. قال لي كنت جاي. قال لي كنت جاي. السلام عليكم. Les Kabyles, on est là, les Kabyles, on est là. Les Kabyles dans quel pays? Moi, je suis français, moi. يا وليدي انت هذا عنده Je suis niveau هذا. algérien, أنا قبيلي. البلاد نبغوها البلاد. قبيلي les hommes. شوفوا مستغانم. بلاد نبغوها البلاد. تيزي وزو. الله يبارك انت ولا تيزي لا؟ وزو d'origine، بلاد قبيل. نقول لك voilà، مقبله ما تعرف كاش بيك. هذا. هاولي وهراني تيزي وزو. تعرف بيك. Normal رانا كاع الله يبارك. خوانا. بلاد نبغوها والله. 27 35 15. Voilà, on est tous des frères واش. يعطيكم الصحة. Ah ouais. Ça fait plaisir. بصح الحكام تاعنا برك هذوك الكلاب هذوك. ان شاء الله. والله الكلاب علاش ما نزقيش. يهضر على قلقوني يا روحك. صاحبي. خاطش قلقوني هذوك تاع البلاد. ايه هضر normal. والله لا قلقوني. عندك لبسه تاع والله هذا وين جيت من الخدمه. تاع العسكر. الله يعاونك خويا. شوف وري يدك. والله هذا وين جينا من شوفوا، الخدمه. شوفوا. انا نخدموا في الغربه. شفتوا ولا لا؟ يد حلالين هادو خدمه حلال، شريفه. حلال. استعرب بك. أولي. كمال اسمع. بلي preuve كاع. شوفوا شوف شوفوا. بلاد الخير، شوف بلاد لا الخير. شوفوا البركه. هذه بلاد الخير هذه. البان. بلاد الخير. البان. شحال يسوى؟ شحال هذايا؟ 70 سنتيم والله غير 70 سنتيم. إيه. في البلاد 3 اورو. 70 سنتيم. والله غير 70 الكيلو. قول يا الكلي. وفي البلاد 3 اورو تحير. و pourtant la distance اللي كاينه من ماريكان يجي l'Afrique ولا c'est la même distance, mais là-bas en Algérie, c'est 3 euros, par contre ici en France, c'est 70. 70 سنتيم البنانه. الاخراني هنا ياكل حتى وين يشبع. يعني البنان اربع خطرات غالي في البلاد على Bien sûr. Incroyable, incroyable. هذه هي. يعني هي Vive l'Algérie, vive l'Algérie. Voilà, يعطيكم الصحه. احنا الجزائر اخويا. واش راهم يقولوا في كسروا les commentaires؟ ربي يا رب انتيك رب اجو ما شاء الله. تاعنا اتهلاو كاع في روحتكم. كاش نهار نقلبوها الجزائر. ان شاء الله. نقلبوها. ان شاء الله، ان شاء الله. الحكم ولا عند ولادها، ولاد الجزائري ولاو يحكموا الجزائر. ما تشوف هذول الكلاب. قال لك هضر واسمع. جاي من وجده ولا منين جاي كلب. واش قال؟ لا لا، كان خونا قال لك تجي dans 5 minutes، بصح اللي رايح يا خويا. Dans 5 minutes. لا لا، normal. شوف نرجعوا ان شاء الله. هذه هي ان شاء الله الخطره الجايه. ندور ندور ندور. ارض الله واسعه. بالك منين راك جاي انت، بالك هو راه جاي تما، غير ريح تما وجاي، ما تقلقش روحك. ان شاء الله، ان شاء الله. هذه هي. هيا تعالوا فرحكم الخوا. صافي. بارك الله Plaisir. فيكم. شفتوا les Algériens ولا لا؟ راهم à jour les Algériens وعندهم l'énergie ما شاء الله. Voilà، دوك تشوفوا شحال السلعه دير. Voilà، هذا الوليد الله يرحمه كنت تموت عليه. هذا 3 pièces 2 اورو، 4 pièces 2 اورو. هذه طيماتيش de luxe. هذه اللي جايه هذه راكان. Comment ça va chef? شكريه، السلام عليكم. البرده. وهذا l'avocat 2 اورو 3 pièces. والبنان شكون اللي قال لي 70 سنتيم؟ ايه chef, c'est 70 centimes ou 1 dollar, 1 euro 50, 1 euro 50, hein? Et lui, pourquoi il le vend 70 centimes? 70 ou 1 euro 50? 1 euro 50. الله يبارك. Voilà، شوفوا بعينيكم. Voilà, 1 euro 50, 2 euros. Voilà, l'ananas 2 euros. Voilà، شفتوا بعينيكم. Bon courage mes frères. شكريا. Voilà، هذا هو الخاب تاعهم كي داير. بصح على بالكم هنايا معمره جزء en direct sur live، معليش. Un petit mot d'Algérien, un petit mot d'Algérien. السلام عليكم. Voilà, عليكم السلام. Voilà les Algériens هنايا. Marocaine, moi. كيف كيف. Active dans votre combat. Et j'aime beaucoup ce que vous faites. Eh ben, c'est gentil. Pas de Merci beaucoup. Pas de souci. Et un jour, on va régler nos affaires إن شاء الله. avec le Maroc, la Tunisie et tout le monde. بارك الله فيك. Merci. Hein. Bonjour Abdel. Hein. Voilà, دوكا دوكا راكم تشوفوا بعينيكم رانا شفافية en direct. تحية فيسبوك. Oui خويا, merci pour l'explication attentive. Voilà, نقبضوا التراب. نسقموا بلادنا ان شاء الله، نسقموا بلادنا اليد في اليد. فهمتوني ولا لا؟ اليد في اليد نسقموا بلادنا. Voilà، الحمد لله راكم كاع بخير ونتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. Donc demain, je serai en Espagne ان شاء الله. نشوفوا واش كاين مع خوتنا في مايوركا اللي قلت لكم باللي الناس ما سمعناش بهم، اللي راحوا بالقلته بال 16 نوفمبر. كان شي ناس قالوا راهم في مايوركا، كان شي ناس يقولوا راهم في مالاغا. ومن بعد نروحوا نشوفوا القنصليه الجزائريه في اليكانت، نشوفوا واش كاين واش ما كاينش. Voilà، تهلا في روحكم. السلام عليكم والحمد لله راكم كاع بخير.